اذا هذا لي مورينغ اللي قلنا هنايا نص عبر تاع دائما كي ديري بياض البيض ضاعفي كميه السكر. لا مورينغ تلاق البيض يكون السكر يكون ضعف كميه بياض البيض. هنا عندي لا فاني، وهنا عندي ندير شويه تاع خل نمسح به المكان اللي غادي نضرب فيه بياض البيض بهذه الطريقه. مسحي كاع بالخل هكا جو تاع قمي بهذه الطريقه. اذا هنا عندي 3 كولورون، عندي الاورانج فير جون بلوتو بلو، هذو اللي نسحقهم. وهنايا لي بوش نسحقوا لي بوش واندوي تكون مسنه بهذه الطريقه. وهنا وجدت السمي البابي باه يدخل للفوق. نروحوا لطريقه التحضير. اذا هنا في ان ريسيبيون باه نضربوا بياض البيض. بياض البيض يكون على ليله ولا ليلتين برا، يعني ما ديريهش ديريكتومون من الفريجيدير. نضربه شويه، ندير اون بانسي سال سيتو، اون بانسي هكا. نضربه شويه ونعاود نرجع ندير السكر. اذا هنا بعد اللي ضربته ودرنا هذه الرغوه، شوفي معايا هذا الرغوه، هنا نبدا نزيد في السكر كميه قليله ونعاود نضرب ونزيد السكر حتى اللي نتحصل على مورينغ، ومن بعد نكملوا الطريقه. اذا هنايا كنت درت الماء يطبخ، نجيب الغيسيبيون اللي كنت طلعت فيه البيض بالطريقه فوالا. وهنا نبدا نخلط حتى اللي يذوب لي هذاك السكر بهذه الطريقه. نزيد شويه من النار حتى يذوب لي هذاك السكر اللي كنا خدمناه مع بياض البيض بهذه الطريقه. فوق نباه ماغي اذا هنا بعد اللي ذاب لي هذاك السكر في البيض نعاود نضرب البيضه تاعي حتى يولي اون مورينغ، حتى نشوفوا لو باك دوازو في الذره نحبسو. لو باك دوازو هذا هو فوالا. هنا راهي واجده لا مورينغ معنا فوالا. نروحوا لكيفيه التحضير والتزيين. اذا هنا كنت قسمت على 3 باه ندير لي كولون. غادي نخدم شويه اورانج فوالا. نديرو اخضر هنا ازرق.
نزيد شويه اخضر. نلون هذاك الازرق بالطريقه. نزيد شويه ازرق حتى نتحصل على اللون اللي راني باغيته. بهذه الطريقه. يعني الوان هافته ماشي فونسي، خاطش في لابوش دوك نزيد شويه تاع لي كولور. هنايا اورانج، هنا نروح نخدمهم في لابوش نتاعي. نعمر الاورانج بهذه الطريقه. وهنا كنت كملت مع الاورانج. هي لا صافي لابوش نحطها هنا. نجيب لابوش ثانيه ندير دمعه تاع قطره تاع كولورون بلو، خليها تهود بهذه الطريقه. هذا الزيري ونعمر البلو في لابوش. هذه الطريقه. هنا نخدمها بهذه الطريقه، يعني ماشي السكين اللي يقطع الحافه تاعه اللي منا، باه الهواء هكا، باه كاع الهواء ما يبقاش فيها الداخل. نروح نعمر اللون الاخضر. اذا هنايا نجيب نحلهم بهذه الطريقه باش يخرج الهواء، ونحطها في لابوش اللي غادي نخدم بها بهذه الطريقه. هنا كذلك، يعني نجمعهم كاع في اون سول بوش. بهذه الطريقه. نهودهم كاملين في هذه لابوش. هكذا. اذا نخدمهم بهذه الطريقه. شديت لابوشادو تاعي، ندير الاشكال اللي نبغيها. ونجيب هذا الاعواد المتخصصه للشواء وندخل العود نتاعي الداخل كذلك الثانيه. يعني هاد التحضيرات لعيد ميلاد ريان، ها وين يعاون فيا. نكملوا هذا لي مورينغ ونرجع لكم.
وعندي هنا هذا الحبيبات تاع الحلوى للتزيين، نسي ندير فوقهم هكا بهذه الطريقه. هادو خاصهم عواد، ندير العود تاعها، وهذه كذلك. اذا هنا نطيبهم على نار هافته 100 درجه، بزاف عليهم بوندون 25 مينوت حتى 35 مينوت، وانتي تعسي فيهم حتى اللي طيبي تقلعيها بالبابي فما عرفيها راهي طايبت لك. وغير طيب خرجيها وخليها برا بلا ما تبلعي عليها في الفوق وتخليها، باسكو هي ما تلاقلهاش كاع لوميديتي. هاد لي مورينغ ما يقبلوش لوميديتي. فوالا نروحو نطيبوها ونشوفوها مورا طياب. هذه قائمه المعزومين تاع رايان كنا نتناقشوا فيها. غادي نوريكم شريت له هذه تاع 9 سنين وغادي يقبل 9 ans، وهذه تاع اسمه رايان. شريت له هذه لاناب تاع سبونج بوب. شريت له هذو لي زاسيات، وهذه تاع هابي بيرثداي اللي تجي في لا تارت. فوالا لي سيرفيات تاع لا فواتور. هذه تابعه تاع هابي بيرثداي، هاي طارت راهي. ها شريت له انفيزي لا تارت. بيان سور غادي كاع نشارككم ان شاء الله كي ندير لانيفرسير. هادو بوفات. شريت هذا الحاشيات باه نزوق لي مورينغ اللي كنت صنعتهم ونديرهم في هذا الساشيات. غادي نشارككم ان شاء الله كل هادو. شريت هادو جد فعالين، يعني ما كونتيتي مليحه وتربل. دي فورشيت جوتاب. شريت هذا دي كيسات بور الكاب كيك، غادي نشارككم الكاب كيك ان شاء الله ثاني. وعنده ديجا لا ديكوراسيون بور لانيفرسير، ديجا عنده من قبل. هادو اللي يحتاجهم. فوالا هو راه فرحان. واش تقول لهم؟ راهي نترقبوا الجديد في الفيديو القادم. حل بوفات وشوفوه ان شاء الله كي نوجد كل شيء راني ندير لكم فيديو تاع لانيفرسير دو رايونا ان شاء الله. فوالا ومن بعد نصفوا البوفات، نديروا الزواق، كل حاجه غادي نشاركها معكم ان شاء الله. فوالا هنا كي طابوا لنا لي مورينغ تاعنا، شوفوا كي طابوا كي جاو هنا غير ديكالو من البابي سي بون راهم طايبين. شوفوا كي جاو ما شاء الله. جور اون سوسيت بور لي زانفون في لي زانيفرسير، حاجه روعه. نسيو نقراوهم. شوفوا هنا نسيو نبلعو باش شوفي كيفاه طابوا على نار هافته وجاو ما شاء الله. شوفوا جاو شابين يهبلوا. اذا الفيديو ما غاديش يكمل لهنا، ان شاء الله كاين فيديوهات تابعه ان شاء الله للانيفرسير دو رايان. راه هنا يسبح فيا
فوالا شوفوا لي الماي تاعنا كي جاو ما شاء الله ما نحكيلكمش. الشكل ما خسرش في الفوق. هذا هذو هما صابونا كاع نيفو واحد، ونديرولنا فاسيل الفاسيل. راكم تشوفوا معايا ملي كاع قلت لكم هادو غادي نزوقهم ان شاء الله وندير لهم لا ديكوراسيون تاعهم. غادي بيان سور تتابعوني وتشاركوني كاع لا ديكوراسيون ان شاء الله تاع هاد الزينات في الفيديو الجاي ان شاء الله.